السلام عليكم، أنا منير جلولي من قفصة. صارت فضيحة في المستشفى الجهوي بقفصة. هزيت المرأة تعبة شوي باش تولد، معناها يمطلوا فيا مش تو باش تولد طبيعي، باش تولد كذا. وهي معناها ال bassin تاعها limité، تولد كان césarienne. بعثولي للطبيب المحمودي هذا، مشيت له. السيد مراني كان قال لي يعطيني فلوس، وانا في الوقت اللي قابلته فيه ما عنديش فلوس. قلت له تو غدوة معناها نجيب لك. على اساس هذاك حبيت نصوره باش نكشفوا العباد الكل ونشوفوا الفضايح نتاع الطب هذوما اللي مارسوها على العباد، معناها شيء من عجب. ال message هذا نحب نوصله لوزير الصحة السيد العايدي. شوفوا الطب ايش تعمل في السبيطارات الداخلية، للتجهيزات لحد شيء. معناها السيد عملها خدمة، معناها احسب انت في الليلة كل واحد يهز من عنده ثلاث، انا جتني باللطف جتني 200 دينار، ثم شكون يهز 300 و 350 دينار. معناها عملها خدمة السيد. شوف في ال garde نتاعو قداش عمل من عملية، يرجعوا لل garde نتاعو تشوفوه قداش عمل من عملية السيد. معناها عملها خدمة، معناها عملها فلوس معناها وشي خدمة. المرأة الغرزة قد حللها غرز، معناها ما تشافش الغرز. هذا message معناها للعباد الكل والناس الكل partager توضح للشيء هذا. السبيطار ساير معناها السبيطار لحالة، ما يزيدش من ثم لا تجهيزات لا حتى شيء، كل شيء بالفلوس، كل شيء بالفلوس. معناها الناس فدت تقرت، يشوفوا يعملوا تحقيق، يهبطوا القفصة يشوفوا الشيء هذا، يشوفوا السبيطار العادي، السبيطارات كل دارها كان سبيطار قفصة، معناها شيء فيه الخور فيه كل شيء. يهبط ويدور يشوف الناس. ما صحيح صحيح الفيديو هذا باش يعمل لي مشاكل، اما عادي عادي، خليني نتنفسوا شوي، خلي الناس ترتاح شوي. شيء عباد كلبة على الفلوس، ربي يهدي، والناس كلها partager باش تفضح العباد هذه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برشا الصباح مرة جديدة الصايمة تحت السبعة. عاملة تحليل ولا مش عاملة تحليل؟ لا، مصباح ما مكسر الماكينة مكسر. إيه، ورحت تحليل جد ولا؟ يعني مش تعمل نمشي راجل. تعاود لك حاجة أخرى. أنا مش تعاود لك حاجة أخرى. غدوة 7 معناها تعمل عملية. غدوة ذاك الماكينة محلول على الدار حكاية الدم الدكتور. لا، تحليل تو نعمل تو. أنا 7 متاع اليوم. باهي. باهي، معناها باش ترقد هي تو. 200. وانا اقول لها دكتور 200 بس. اي والله ما حلتهاش، والله كان بالذراع بس دكتور. والله دبرناها كان بالذراع قسما بالله. واحد يعلم ايه. زيد حتى حاجة. لو كنت جيت تخرج يعمل ربي يا دكتور. يرحم والديك.